وإن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. بتشكر كل حدا دعمنا على صفحة الطفولة حياة، بتشكر كل حدا عمل subscribe، كل حدا عمل view على صفحة الطفولة حياة، لأنه هذا بيكون كله رايح لمرضى أطفال السرطان. بتشكركم كثير، وكل عام وأنتم بألف ألف ألف خير، وينعاد عليكم بالصحة والعافية والخير والسلام. بحبكم كثير. عبود برمدا، bye bye.